حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير وصحة وعافية يا رب. اليوم راح اسوي لكم سكالوب بالدجاج العراقي اللي اني اعشقه واموت بيه. اول شي طبعا عندنا صدور الدجاج، شرحتها بالشكل هذا ودقيتها، ونحتاج بيض وحليب، خليت لهم شوي فلفل اسود ونخلطهم، وايضا نحتاج قرشلة والطحين والبهارات. هسه نضيف البهارات على الدجاج، راح اكتب لكم البهارات حتى تعرفوها شنو خليت. هسه راح نجيب الدجاج، طبعا خلطنا البهار كله ويا الدجاج. اول شي راح نجيب نخليه بالطحين بالشكل هذا. هسه ورا الطحين راح نخليه بالبيض، بعد البيض راح نخليه بالقرشلة. خلصنا. شوف الروعة، شوف الحرمة، شوف الرقة، شوف الإحساس، يا ويلي.